جبنا معكم فيديو جديد ديال التقضيه اللي خدينا في مرجان ومرجان ديال كلميم. بالنسبة علاش درنا لكم هذا الفيديو، على حسب باش تشوفوا les promos اللي كاينين، وخاصة دابا مع البداية ديال شهر 9 باش تشوفوا شنو كاين بالنسبة للادوات المدرسية. وهانتوما معنا. اذا غادي نبداو معكم بهاد الادوات ديال المدرسة. اذا اول حاجة هما هاد ال paquet ديال الستيلوات، هادي راه زوينة الصراحة، انا ديما كناخذها. علاش؟ حيت كتبقى معاك العام كامل. كاين فيها هنايا كما كتشوفوا 3 ديال الستيلوات زرقين، 3 ديال الكحلين، وجوج خضرين وجوج حمرين. صراحة راه زوينين، وهاد الماركة هادي راه زوينة بزاف. كما قلت لكم ديما كناخذ. اذا كما قلت لكم راه فيها 10 ديال الستيلوات، وبالنسبة للثمن ديالها هو 22.50، 22 درهم فاصلة 50 في مرجان. يعني راه كيكونوا شوية الاثمنه مرتفعين، ولكن الصراحة راه شي حاجة اللي هي زوينة. دابا ندوزو للمنتوج الاخر. بالنسبة للباكيه الاخرى ديال الستيلوات اللي خدينا، هما هاد الستيلوات هادي راه فيهم 8 ديال الستيلوات. عاطينكم زعما جوج زعما بحال فابور، زعما فيها 6 زائد 2 يعني 8 في المجموع. هادو هما الالوان اللي كاينين كما كتشوفوا، كاين الكحل، البنفسجي، بالنسبة للثمن ديالهم كيديروا 16 درهم تقريبا، 16 درهم فاصلة 99، يعني 17 درهم تقريبا اللي كيديروا. صراحة باقي ما عرفتش كي دايرين، انا فايت خديت واحد المرة عندهم. بحال هادو صراحة زوين بزاف، ومهم يعني كيكتبوا مزيان، دايرين بحال الفطر. هادو صراحة ما عرفت حتى نجربهم ونشوف، ولكن كنظن بان راه بيك مكتوبة هنا قلم حبر جاف، الوان متنوعة. المهم نجربهم ونشوفوا. دابا غادي نجيو بالنسبة لهاد ال highlighter هادو اللي هما صراحة زوينين في الكتابة، كينفعوا زعما كلا بغيتي تسطري على شي كلمة اللي هي مهمة مثلا، انا كنستعملهم بزاف. بالنسبة كاينه جوج ديال les marques، كاينه هذه ديال مونامي وكاينه هذه ديال ستابيلو. هذه ديال ستابيلو هي اللي واعرة بزاف الصراحة، واخا راه غالية ولكن راه شي حاجة واعرة صراحة، ما كتقارنش بهادو، هذه هي اللي زوينة. بالنسبة انا خديت في هذا اللون هذا ال rose، هما دايرينها غير في اللون ال rose وفي l'orange، ولكن انا كيعجبني ال rose، خديت فيها هذا ال rose هذا حيت l'orange خديته في الماركة الاخرى. بالنسبة للثمن ديالها 16 درهم فاصلة 90 اللي كدير هادي. بالنسبة لل highlighter الاخرين ديال مونامي خديت هذا، كاين هذا في الصفر وكاين هذا في الليموني، وكاين حتى في الزرق، دايرين حتى في الزرق اللي بغا ياخذهم في الزرق. بالنسبة للثمن ديالهم 7 ديال الدراهم فاصلة 90، 7 دراهم فاصلة 90 كل واحد فيهم. بالنسبة دابا غندوزو معكم هاد les sticks هادو. كاين اول هاد ال stick UHU هذا اللي كنستعملو راه زوين، كيلصق الصراحة من داك الشرفيع راه واعر. هذا الثمن ديالو صراحة غالي شوية، 16 درهم اللي كيدير. بالنسبة للاخر اللي هو UHU هذا كلشي معروف، كيدير 6 دراهم فاصلة شي حاجة ما عقلتش، فاصلة 95 ولا. دابا غادي نجيو لهاد ال blanco هذا الصغير، الصراحة خديت غير هاد ال blanco الصغير ب 9 دراهم فاصلة 60 اللي كيدير. كاين الكبار كيديروا كاين 20 درهم 25 درهم، انا كناخذ صراحة غير هذا، وكنتمنى يكون شي ماركة زوينة. هذه ديال اطلس. وغنجيو لهذا اللي كنرتبوا فيه الاوراق، هو كما كتشوفوا الصراحة عجبني بزاف، عجبني الشكل ديالو، شوفوا كيفاش داير زوين، عنده واحد المنظر واعر بزاف، شوفوا كيفاش داير. هنا كتديري فيه الاوراق ديالك وكترتبيهم. هذا الثمن ديالو 69 درهم. دابا غادي نجيو لهاد كير فري، هاد الفوط الصحية اللي كيداروا، هاد ال protège-slip هذا البنات الا مشيتو للمرجان غير سيروا جيبوه، فيه راه زوين بزاف، انا ديما كنجيبو في مرجان زوين. علاش زوين؟ كيتعطل. تصوروا دابا هادي فيها 48 فوطه اللي فيها، زائد انهم كيعطوك هادو 20 وحده فابور. يعني اصلا انا فاش كنمشي كنشري هذا كنشريه ب 48 درهم، دابا هادو بجوج ب 46 درهم، وهادي بوحدها كنظن كدير شي 25 درهم بوحدها. وكما قلت لكم دابا هذا كامل ب 46 درهم، وشحال فيها تقريبا 68 فوطه اللي فيها، فراه كيبقى عندكم بزاف، راه اكثر من شهر تقريبا، شي شهرين يقدر يبقى عندكم، شهرين تقريبا غادي يديكم. ورخيص صراحة هذا زوين. انا ديما كنمشي للمرجان غير على حساب هذا، حيت كما قلت لكم هذه بوحدها صغيرة. كتكون غالية، وهاد العرض ما كيكونش ديما كيكون. دابا غنجيو بالنسبة للبنات لهذا الشيء ديال الوجه، ديال البشرة، ديال الجسم. غنبداو بهذا الشامبون هذا. انا ديما هذا كناخذو في مرجان حيت هو اللي كنلقى فيه هذا الحجم هذا اللي هو كبير. ما عرفتش شحال لكم، فيه حجم كبير، فيه 1000 مليلتر. ما كنلقاهش في الحوانت، كنلقى غير داك الصغير ولا متوسط. هذا كيكون في مرجان بزاف، هذا زوين الصراحة ديما كنستعملوه. انه كيصلح للشعر، كيرطب الشعر، مكتوبة فيه انسيابي وحريري. وحتى الحاجة اللي زوينة فيه انه ضد القشرة، يعني فاش كتغسلي به راه ما كتكونش فيك القشرة. بالنسبة للثمن ديالو راه 71 درهم. دابا غندوزو لهذا النوع ديال ال gel douche. الصراحة هذا اول مرة غادي نستعملو، ما كنت كنستعمل ديال دوف ولا ديال نيفيا ولا ديال اوريفلام. هاد المرة جربت هذا ديال كورين دو فارم، غادي نجربو نشوف واش زوين ولا لا. راه الماركة ديال فرنسا، وهو ديال beurre de karité، يعني ديال زبدة الشيا. بالنسبة لل quantité اللي فيه 750 مليلتر. وبالنسبة للثمن الصراحة راه مناسب، 41.95. ها هو كريم استحمام بزبده الشيا لحماية البشرة. وكتعرفوا بلي زبدة الشيا راه زوينة بزاف بالنسبة للبشره، يعني كترطب، معروفة عليها هي انها كترطب الجلد والبشره. تم اختباره على البشرة الحساسة. كما قلت لكم الحجم ديالو كبير، وتا هو مع الثمن ديالو الصراحة 41 درهم راه ثمن جد مناسب كنظن. دابا غادي نجيو بالنسبة لهذا ال produit هذا اللي بقى لنا في هادشي ديال الجسم. كاين هذا ديال لايف بوي اللي هو الصابون ديال اليدين، صابون liquide ديال اليدين antibactérien. بالنسبة للثمن ديالو 19 درهم فاصلة كدا وتسعين، 95 كنظن. وراه فيه حتى هو promotion، ناقصين فيه الثمن. دابا غادي نبداو لكم بهذا اللي خدينا الصراحة في الماكياج بوحدو. صراحة الماكياج عندهم شوية ثمن صراحة مرتفع، ولكن صراحة شي حاجة اللي هي زوينة عندهم ديال مايبيلين وعندهم ديال فلورما. بالنسبة حنا خدينا هذا ديال lipstick ديال الفم في هذا اللون هذا ديال مايبيلين. ها هو كما كتشوفوا هذا هو اللون ديالو، صراحة راه زوين بزاف واعر، والريحه ديالو راه ما نقولش لكم راه تبغوا تاكلوه صافي. زوين بزاف الصراحة. هذا بالنسبة للثمن ديالو 111 درهم، ولكن كما كتشوفوا راه شي حاجة زوينة، راه كيصبروا هادو ديال مايبيلين راه معروف عليهم كيصبروا وزوينين. دابا غادي نبداو بالنسبة للتقضيه اللي ديال الماكلة، شي حاجة ديال الكرش دابا هي اللي غادي ندوزو. ما خديناش بزاف الصراحة، اصلا داكشي كله كاين عندنا في الدار، خدينا غير داكشي اللي ما كنلقاوش في الحوانت بزاف وكناخذوه في مرجان. اول حاجة خدينا هي هاد الكود هادي، الصراحة زوينة، زوينة في المذاق ديالها، بزاف عندنا بزاف. خدينا فيها نص كيلو شي حاجة كما كتشوفوا، تقريبا 750 غرام، يعني كما قلت لكم فايته نص كيلو بشوية، وتقريبا جاتنا 9 درهم فاصلة 68، وهي كدير 12 درهم فاصلة 90 الكيلو، يعني الثمن ديالها صراحة مناسب رخيصة. هذه بالنسبة للبنات. اخر حاجة خديناها فيه هو هذا المصلوح هذا كما كتشوفوا، ها هو هذه هي الباكيه ديالو من la marque سولاك. كما قلت لكم مشينا صراحة كنا داكشي زعما مشينا للمرجان بغينا ناخذوا فيه هذا المصلوح هذا، ها هو كما كتشوفوا خديناه كبير شوية، لقينا كاين تما شي marque وكاين شي وحدين صغار، ونصحتنا هذه قالت لنا بلي هذه هي la marque الزوينة. صراحة كنتمناو يكون خير، انا صراحة ما عنديش فيهم شي تجربه، يعني ما عمرنا خديناه، هذا اول مرة اول تجربه لينا معاه، ونصحتنا قالت لنا خذوا هذا، ما عرفت واش زوين ولا لا. سولاك بالنسبة للثمن كيدير 299 درهم، يعني تقريبا 300 درهم، وراه كيجيكم معاه هادو، يعني فيه الطريقة ديال الاستعمال. اصلا ملي كتمشيو لتما راه السيدة كتشرح لكم كامل، كتشرح لكم كلشي، زائد انهم كيديروا لك ال garantie، ها هي راه فيها عام ديال ال garantie، كيعطوها لكم تمايا مقاده وكيكاشيوها لكم. اذا هو هذا كما كتشوفوا راه كبير تبارك الله، ها هو فيه ال prise ديالو. بالنسبة لطريقه الاستخدام راه كتخدموه من هنايا، كديروا ال prise طبيعة الحال وكتخدموه وكتحكموا هنايا في درجه الحرارة، يعني كاينه ال minimum وكاين ال maximum. بالنسبة على حسب الثوب، الا كانت عندك شي حاجة اللي هي غليظة شوية. كتستعملي يعني كديري ال maximum في الحراره. الا كانت شي حاجة شي قميجه خفيفة الثوب ديالها خفيف كديري غير شوية، يعني درجه الحرارة اللي هي متوسطه، حيت غتقدري تحرقي القميجه ديالك. كما قلت لكم كتوركو غير على هنايا وكتشعل لكم واحد ال bouton هنا وكيخدم لكم. بالنسبة لهنايا، هنايا الا بغيتي تطلق لك الماء، وهنا الا بغيتي البخار انت كتختاري. وهنايا كنزيدو هاد هنايا كنزيدو فيه الماء، وهذه ديال ال self clean ديال فاش كتنقيه ليك. اذا هذا هو المصلوح اللي خدينا، كنتمناو يكون زوين، يكون شي ماركة اللي هي مزيانه. ودابا وصلنا للنهاية ديال الفيديو ديالنا. اذا هادو هما فقط المشتريات ديالنا المتواضعة جدا اللي خدينا من مرجان، غير حبينا نشاركوكم يعني المنتجات والمشتريات اللي خدينا. يمكن تكون عندكم يعني تاخذوا شي فكرة وتمشيو حتى نتوما تاخذوها من مرجان. الصراحة راه بالنسبة للادوات راه فيه شي حاجة زوينة بزاف، فيه داكشي يعني qualité زوينة بزاف. وهنا غادي نختم معكم الفيديو ديالنا، الى فيديو قادم ان شاء الله.